مول سنترال وورلد بانكوك، ردهة المطاعم. هذا كأنه يشتغل في معهد بلاتينوم. وحتى هذا ال uniform مالهم كأنه كوابتن البلاتينوم. Sorry يعني غيروا الطقم هذا، ها ما علينا. هذا سنترال وورلد، الردهة اللي انا فيها ردهة المطاعم، وتحت طبعا ادوار، وفوق في دور، فوق كافيهات.